السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في la cuisine جورجوا زرف لأول مرة. Aujourd'hui, je vous ai ramené les tagliatelles, c'est des pâtes اللي اسمهم les tagliatelles. كيما راكم تشوفوا يتنباعوا هكذا، كاين اللي طايبين كاين اللي مش طايبين كيما انا. Donc هنا نديروهم في الماء avant de préparer la sauce. نديرو الماء يسخن، نديرو قرصة تاع الملح، شوية تاع الملح، نملحو ونزيدو نديرو الزيت ونديروهم يغليو normal كيما نغليو les pâtes comme d'habitude. هنايا الماء تاعي راهو يغلي، الماء تاعي راهو يغلي، نحطهم au bout de 10 minutes نحيهم نصفيهم، نعاودو نتلاقاو نبريباريو la sauce. Et pour la sauce واش نسحقو؟ عندي هنايا blanc de poulet قطعته صغيور وخليت هذيك العظمة ما رميتهاش، خليت ندير طيب معاها في la sauce. هنا عندي شوية تاع les champignons، 3 حتى 4 حبيبات ثوم، حبيبه بصل تكون صغيرة قطعتها des petits morceaux. هنا عندي la crème fraîche ولا la crème liquide كيما حبيتي. هنا عندي deux boîtes على حسب la quantité parce que انا درت 500 grammes de pâtes مع deux boîtes تاع la crème liquide ولا crème fraîche، ولا درتي 250 غرام تقدري ديري une seule boîte. Une petite cuillère à soupe de tomate de double concentré tomate مع شوية تاع les épices، غير شوية برك. هنايا نحكم une poêle نشعل عليها، ندير لها شوية تاع الزيت شوية برك. هنا la première des choses واش نديرو؟ نحطو le poulet تاعنا هنا، نقلى مليح، نخليوه حتى يتقلى شوية. هنايا غير يتقلى لي ندير له البصل مع les champignons، ما نديرش الثوم، ندير غير البصل مع ال champignons. نخلي كلشي يتقلى. Je vais mettre le sel. Je vais mettre شوية تاع les épices، شوية تاع فلفل احمر تاعي، نخلط كلش. C'est des pâtes surtout les enfants، انا les enfants تاعي يموتوا على هاد les pâtes، la sauce blanche مع les champignons وال poulet روعه. نبدلو شوية، تقدري يعني ديري هاد la sauce تقدري ديريها pour n'importe quelle pâte، يعني ماشي غير هادوما، تجي روعه. نخليهم يتقلاو شوية، نغطي عليهم، نخليهم هكذا 10 دقائق. À chaque fois نحركهم نعاود نبدل عليهم. كما راكم تشوفوا قلا لي très bien ال poulet مع البصل. هنا واش ندير؟ ندير الثوم تاعي. الثوم انا ما نقليش، شاط لها mauvais goût à la fin. Donc je vais mettre l'ail. Bien sûr, il faut toujours bien mélanger à chaque fois. هنا c'est là que je vais mettre شوية تاع la tomate. شوفوا شحال درت، غير شوية، غير باش تعطينا ديك la couleur ال rouge هذيك. ما نحبش تكون بيضة بزاف، c'est facultatif la tomate، ما حبيتش دير ما ديرش. هنا une fois درت l'ail مع la tomate ندير له شوية تاع الماء يكون سخون. Voilà voilà نخليه هكذا، نقسم مليح مليح la gazinière تاعي. Je vais mettre le couvert ونخليها pendant 10 minutes ولا حتى نشوف هذاك ال poulet طاب، هذوك les champignons دخلهم طياب وتشربت لي كامل هذيك la sauce باش ندير لها la crème fraîche تاعي. هنايا خليته 10 minutes هاك كما راكم تشوفوا. نزيد نخليه يزيد يتشرب شوية la sauce، نزيد نخليه 2 3 minutes ندير la crème fraîche. هنايا c'est bon، كيما كنتو تشوفوا تشرب لي هذيك la sauce، قعدت لي غير شويه. ندير له la crème fraîche ولا la crème liquide تاعي، بسم الله. نخلط كلش. هنايا j'ai changé de poêle، درت وحده كبيرة باش تدي لي كامل les tagliatelles تاعي. الا ما عندكش une poêle ديري dans une marmite، ce n'est pas grave. Donc هنايا غير نديرها 2 minutes après ندير les pâtes. غنملك les pâtes تاعي نديرهم بشوية. Voilà. Voilà. ندخلهم مليح la sauce. انا toujours les pâtes تاعي en pleine cuisson نحب نرابي لهم شوية تاع ال fromage، n'importe quel fromage عندك، c'est pas ماشي spécialement ال gruyère. Voilà. هنا les pâtes تاعي طابو. Après كي درت après كيما درت لهم la crème fraîche زيدو دير لهم 10 دقائق برك يغليو et c'est bon. Voilà نحطهم dans une assiette وتولو كي وتشوفوا كيفاش خرجوا لي. Voilà le résultat راكم تشوفوا فيه و le goût ما نقولكمش والله غير يجي ما شاء الله. قلت لكم انا je vous ai donné une idée تاع la sauce blanche et après les pâtes، l'essentiel هاد les pâtes هادوما يتماشاو مع هاد la sauce blanche ب les champignons blanc de poulet، ولا ما عندكش blanc de poulet c'est pas grave، l'essentiel هاد les pâtes يتماشاو avec une sauce blanche ب la crème fraîche. ولا عندك les pâtes واحد اخرين vous voulez faire avec une sauce blanche، هذه هي la sauce اللي راح ديري بهم. كما كتشوفي كيفاش جا، بسم الله. املك شوفوا كيفاش جا. البنه تاعهم تاني تجي ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وانا ما بقى لي غير نقول لكم نتلاقاو dans une nouvelle vidéo ان شاء الله. السلام عليكم.